أحبتنا الكرام، في هذه الأثناء تقام صلاة الاستسقاء، نسأل المولى سبحانه وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. صلاة الاستسقاء يرحمكم الله. استووا الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى، سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله
الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، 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 لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل، وكبره تكبيرا، فالله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وبسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله، ما شاء الله لا يصرف الشر إلا الله، ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله، ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده، لا إله إلا الله، والله أكبر، لا إله إلا الله ولا شريك له، لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم، اتقوا ربكم، واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الله عنده علم الساعة، وينزل الغيث، ويعلم ما في الأرحام، وما تدري نفس ماذا تكسب غدا، وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. اللهم صلِّ وسلِّم وبارِك على عبدك ورسولك نبينا محمد، اللهم صلِّ على سيدنا محمدٍ في الأولين، وصلِّ على سيدنا محمدٍ في الآخرين، وصلِّ على سيدنا محمدٍ في كل وقتٍ وحين، وسلِّم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين. أيها المؤمنون عباد الله، إن الله تبارك وتعالى قد رحمكم رحمةً بأن أرسل إليكم سيد المرسلين وخير خلقه أجمعين، فعلمكم كيف تسألون ربكم وتستغيثونه وتستسقونه وتستطعمونه وتستهدونه،
فالحمد لله رب العالمين على الرحمة المهداة والنعمة المسداة، صلى الله عليه وآله وسلم. وقد علمنا صلى الله عليه وآله وسلم وأخبرنا بقوله عليه الصلاة والسلام: الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم، أو قال: يرحمكم من في السماء. فبرحمة الناس بعضهم بعضا يرحمهم الله تبارك وتعالى، وباستنصارهم لإخوانهم ونفيهم الظلم عن أنفسهم وعن إخوانهم ينصرون ويرزقون. فاللهم تبارك وتعالى نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت، سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث، أصلح لنا أمورنا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم أنت خلقتنا وأنت تهدينا وأنت تطعمنا وأنت تسقينا وأنت تميتنا وأنت تحيينا. اللهم كلنا ضال إلا من هديته، وكلنا جائع إلا من أطعمته، وكلنا عار إلا من كسوته. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد، وأنصر من ابتغي، وأرأف من ملك، وأجود من سئل، وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك، أنت الملك لا شريك لك، والأحد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر، وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، وكتبت الآثار ونسخت الآجال. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين ما شرعت، والأمر ما قضيت. الخلق خلقك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً أحد، لا إله إلا أنت المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم يا رب يا رب يا رب. اللهم أنت مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء، وتنزع الملك ممن تشاء، وتذل من تشاء، وتعز من تشاء، وتعز من تشاء، وتذل من تشاء، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار، وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت، وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، نسألك باسمك الطاهر الطيب المبارك الأحب إليك، الذي إذا دعيت به أجبت، وإذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استفرجت به فرجت. نستغفرك اللهم، نستغفرك اللهم، نستغفرك اللهم، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، نستغفرك الله، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، ونبوء لك بنعمتك علينا، نبوء لك بنعمتك علينا، ونبوء بذنوبنا، ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا، فاغفر لنا، فاغفر لنا،
فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك، فاغفر لنا مغفرة من عندك، فاغفر لنا مغفرة من عندك، وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. نسألك بقولك الحق أن استغفروا ربكم، فنسألك بقولك الحق استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وبقولك الحق وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتِ كل ذي فضل فضله. وبقولك الحق ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم. وبقولك الحق واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. وبقولك المعظم في خليلك الأعظم صلى الله عليه وآله وسلم، وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. فلبيك اللهم لبيك، لبيك وسعديك، والخير في يديك ومنك وإليك. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، ذا الجلال والإكرام، فإنا نعهد إليك في هذه الحياة الدنيا ونشهدك وكفى بك شهيدا أنا نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد، وأنت على كل شيء قدير. ونشهد أن سيدنا محمدًا عبدك ورسولك، ونشهد أن وعدك حق، ولقاءك حق، والساعة آتية لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور، وأنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وعوز وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك. فاغفر لنا ذنوبنا كلها، فاغفر لنا ذنوبنا كلها، فاغفر لنا ذنوبنا كلها، إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. وتب علينا وتب علينا وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. والحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، لا إله إلا الله يفعل ما يشاء، لا إله إلا الله يفعل ما يريد. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت العزيز ونحن الأذلاء، أنت العزيز ونحن الأذلاء، أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت القوي ونحن الضعفاء. أنزل علينا الغيث، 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 واجعل ما أنزلت لنا قوة وبلاغا إلى حين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، اللهم اسقنا غيثا مغيثا، مريئا مريعا، مريئا مريعا، مريئا مريعا، نافعا غير ضار، نافعا غير ضار، نافعا غير ضار، عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل، عاجلا غير آجل. اللهم اسقنا غيثا مريئا مريعا طبقا، عاجلا غير رائث، نافعا غير ضار، يا رحمن يا رحيم. اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك، اللهم اسق عبادك، اللهم اسق بهائمك، اللهم اسق بهائمك، اللهم اسق بهائمك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم انشر رحمتك، اللهم احيي بلدك الميت، اللهم احيي بلدك الميت، اللهم احيي بلدك الميت. اللهم انت الله لا اله الا انت، لا اله الا انت، لا اله الا انت، انت الغني ونحن الفقراء،
أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث، أنزل علينا الغيث، أنزل علينا الغيث، ولا تجعلنا من الآيسين، ولا تجعلنا من الآيسين، ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، مجللا، عاما يا رب العالمين، طبقا سحا دائما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اجعل، اللهم على الآكام والضراب ومنابت الزرع يا رب العالمين، اللهم على الآكام والضراب ومنابت الزرع يا رب العالمين، اللهم أنبت لنا الزرع، اللهم أنبت لنا الزرع، اللهم أنبت لنا الزرع، اللهم أدر لنا الضرع، اللهم أدر لنا الضرع، اللهم أدر لنا الضرع، اللهم اسقنا من بركات السماء، اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم أنبت لنا من بركات الأرض، اللهم أنبت لنا من بركات الأرض، اللهم أنبت لنا من بركات الأرض، اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وعن جميع المسلمين يا رب العالمين، يا رب العالمين، اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري وعن جميع المسلمين يا رب العالمين، اللهم اكشف عنا وعنهم من البلاء ما لا يكشفه غيرك، اللهم اكشف من البلاء ما لا يكشفه غيرك، اللهم اكشف عنا وعنهم ما من البلاء ما لا يكشفه غيرك، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، اللهم ادفع عنا، اللهم ادفع عنا وارفع مقتك وغضبك وعذابك إلى الحق وعن جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك، وفجاءة نقمتك، نعوذ بك من فجاءة نقمتك، ونعوذ بك من تحول عافيتك، اللهم إنا نعوذ بك من تحول عافيتك، اللهم إنا نعوذ بك من تحول عافيتك، اللهم إنا نعوذ بك من جميع سخطك، اللهم إنا نعوذ بك من جميع سخطك، اللهم إنا نعوذ بك من جميع سخطك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، اللهم إنا نعوذ بعفوك من عقوبتك، اللهم إنا نعوذ بعفوك من عقوبتك، اللهم إنا نعوذ بعفوك من عقوبتك، اللهم إنا نعوذ بك منك، اللهم إنا نعوذ بك منك، اللهم إنا نعوذ بك منك، لا نحصي ثناء عليك، لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وإن من سنة نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم أن حول رداءه ويدخل في ذلك ما لبس على الظهر، فعسى الله سبحانه وتعالى أن يقلب أحوالنا إلى خير حال، وأن يحولها إلى ما يحب ويرضى، إنه سميع ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هكذا إخوة الإيمان في كل مكان،
انقضت شعائر صلاة الاستسقاء التي دعا خادم الحرمين الشريفين حفظه الله لإقامتها في هذا اليوم الخميس الموافق للعشرين من شهر رجب لعام 1445 للهجرة النبوية. وقد